السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ انا راني غاية والحمد لله. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. ارواحوا الشيرات نحضروا مع بعضنا حلوة خفيفة وبالخف توجديها لوليداتك ولا للضياف، تحطيها وما تحشميش كيما راكم تشوفوا. وهنا عندي كاس تاع زيت ما عمرتهش، زدت معاه مغرف تاع دهن. تبغي ديريه بالزيت كاع ديريه بالزيت. كاس سكر، نص كاس تاع حليب بهذاك الكاس اللي رانا معبرين به السكر، وزوج تاع فرفاره. عندي 3 مغارف مايزينا، قشور البرتقال، قشور الليمون، ولافاني باش تعطينا هذيك البنه شابه. هنا جبت هذه البسينه درت فيها السكر، درت هذاك الزيت والدهان. انا سبقت بالعاني درت هذاك الزيت والدهان مع بعضهم كيما هكذا، والسكر باش نحلهم غير بال fouet. الا عندك ال batteur ديريه بال batteur. انا حليتهم، بعد رحت درت la vanille، من بعد درت هذوك قشور الليمون برتقال باش يعطونا نكهة شابه في هذا الكاطو. وهنا درت 4 حبات تاع بيض، الا كان عندك 5 هما صغار ديريهم. خلطتهم، ومن بعد هنا درت الحليب، زدت هذيك المايزينا ولميت بالفارينه هكذا. تشربي به قهوة تاع العشية ولا تاع الصباح. والله يا خواتي حتى تحطي للضيف وما تحشميش، شباب بزاف. هنا ديري الزوج تاع هذوك فرفاره صيرتهم، ولميت كيما نعرفوا كاع نلمو الحلوة ما تعجنيهاش غير لمي. ايوا هكذا. وقولوا لي خواتاتي يا درا راكم وليداتكم تحفظوا فيهم الفروض، ربي ينجحهم ان شاء الله وليداتنا ووليدات كاع المؤمنين يا رب العالمين. ان شاء الله ينجحهم اللي عندهم sixième ولا عندهم ال BEM ولا حتى الابتدائي، ربي ينجحهم ان شاء الله ويفرحنا بوليداتنا يا رب العالمين. هنا كما كنتم تشوفوا درته هنا في السني، حليته هكذا ودخلته في الكوشة. من بعد ما خرج درت له ال confiture وهو حامي هكذا. ومن بعد درت عليه كاوكاو، كنت الكاوكاو وكليته، ودرت من الفوق الكاوكاو. وانتي هنا عندك الكاوكاو ديري، عندك ال noix de coco ديري ال noix de coco تاني. ومن بعد زينته بشوية تاع شيكولا من الفوق، اي شوية كخطوط وصاي باش تجي بنينه. ومن بعد هنا خواتي تاني نقطع فيه، من بعد ما بردت الشيكولا وبرد قطعته درته على شكل مربع. شوف كي تشبه، شوفي هذاك ال confiture كيفاه يبان والكاوكاو. والله يا خواتاتي لا جبنين وشباب بزاف، وقطع لي بزاف الله يبارك. وهنا كانت عيطت لي حبيبتي قالت لي راني جاية عندك، طيبت لها قهوة حطيت لها منه كلات عجبها، نقولها بصحتك. وهنا خواتاتي نتمنى تجربوه وكتبوا لي في التعليقات واش رايكم فيه. غادي نفتح معاكم حبه شوفوا كيفاه جا. وهنا خواتاتي نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم ووصفة اليوم، ونتلاقوا في فيديو اخر ووصفة اخرى. ما تنساونيش خواتاتي بال j'aime والاشتراك وال partage باش يوصلكم كاع جديد، ونقول لكم سلام خواتاتي.